سلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير، مرحبا بكم في القناه ديالي. حنا اليوم قررنا نخرجوا نديروا بيكنيك. هذه عائشه. سلام البنات. المهم حنا خارجين وانتم خارجين معنا، ونخليوها مفاجاه لفين غاديين. هذاك الولد، ما قالت لي ما بغيتيش هذاك الولد. حتى داك النهار هذوك اللي كيدابزوا واحد الوليد ديالهم خارج حفيان وخارج بوحدو في الليل، قلت لي يلاه معايا، قلت لي نمشي ندق عليه، قلت لي لا اختي خلي هذوك غير الزبل.
غير بالجنب غير بالجنب. لا متميليش راسك بحال هكا كي دايره شنو هكاك هكاك. ماشي تما صافي صافي. المهم البنات، هذا الفيديو هذا راه كنت صورته قبل ما تبدا كورونا، وقبل ما يبدا الحجر الصحي، قبل ما نجلسوا في ديورنا وما لحتوش. صراحه هاد البلاصه غزاله فنه. الصراحه الناس اللي في الرباط ننصحهم انهم يمشيو ليها كل ويكاند. ونتمنى انكم تفاعلوا معايا وديروا ابوني وسبسكرايب.